Assalamu alaikum. Congratulations for us. Finally we got temporary residence. اتفرجوا على الفيديو ده لحد الاخر، هيكون فيه معلومات مهمة جدا عن الإقامة والفيزا، كل الأوراق المطلوبة. يلا بينا؟ يلا بينا. Let's go. النهارده هنقول لكم كل حاجة عن ازاي عملنا الفيزا. برافو. وهنقول لكم كمان كل الأوراق المطلوبة للإقامة. خلونا الأول نبدأ بالفيزا وأنواعها. ازاي نقدم على الفيزا؟ To apply for visa, there is two way. VFS Global Company or Ukrainian Embassy. شركة VFS Global دي شركة وورلد وايد، بتخلص هي موضوع الفيزا والورق مع السفارات والحاجات دي، فانت مش محتاج تروح انك تعمل انترفيو، خلاص الموضوع بقى اسهل كتير. لو ما عندكش شركة VFS دي في البلد اللي حضرتك عايش فيها، بس بتقدم في القنصلية او السفارة على طول. Let me tell you a funny story. So when you're, do you remember when first time we went to the embassy, our Ukrainian embassy in Dubai? So when you're going to the embassy, just be yourself, don't overact, don't try to show up or try to show them something else. Just be yourself, be polite, be quiet and just look nice. أول مرة رحنا السفارة كان في واحد واخد رفض، وبعدين ادوا له الباسبور بتاعه، قالوا له اطلع يعني خلاص شكرا. الراجل خرج وبعدها بدقيقة لقيناه بيفتح الباب وراح داخل بدماغه كده وقال لهم على فكرة أنا عندي عربيتين مش عربية واحدة. That is it. Good for you. الراجل قال له برافو شكرا، يعني نعمل ايه؟ الحاجات دي بتخليهم ياخدوا انطباع وحش عنك، يعني خليك بس طبيعي. حالتك المادية دي الورق بيثبتها، انت مش محتاج ان انت تروح تقول لهم حاجة يعني. To enter Ukraine, there are three types of visa. Visa B, C and D. We will not talk today about B visa because it's just for transit. We will talk about C and D visa. C visa is for the short visit and like 1 month maximum. And D visa, it's for the long stay visit for up to 3 months. For the C visa, next documents are required. Step number 1, you need to fill the form. Form looks like this. The link for it we will put in the description box on this video. And when you are filling form, fill it carefully. After it, save it and print it to bring it with you. الخطوة التانية هنحتاج صورة جديدة شبه صورة الباسبور، بس لازم تكون خلفية بيضة، مقاسها هيكون 4.5 في 3.5. وطالبين ايه هنا تاني؟ الصورة تكون هاي ريزولوشن بخلفية بيضة وتكون جديدة، يعني ما عداش عليها 6 شهور. Step number 3, you need to bring a letter from your HR. The letter should be given to the Ukrainian embassy. بعد كده بنحتاج نحضر الورق بتاع الرحلة اللي هو حجز الفندق، وهنحتاج كمان حجز الطيران سواء مؤكد او غير مؤكد، هم مش بيهتموا بالموضوع ده. لو رايحين زيارة لحد في اوكرانيا بنحتاج كمان نخليه يبعت لنا إقامة. الإقامة دي بتتعمل عندهم في مكتب اسمه النوتاريوس أو مكتب الشهر العقاري يعني. فده طبعا بيسهل علينا الموضوع، ما بنبقاش محتاجين ان احنا نعمل حجز الفندق. ايه كمان؟ So the next step is the bank statement. It should be at least for 3 months, but better to make it for like مثلا 4-6 months up to the today date. من الحاجات المهمة جدا في البنك ستيتمنت ان لازم الحساب يكون مفتوح بقاله حوالي 6 شهور، مش حساب جديد، ولازم يكون عليه تعاملات طول الوقت، انك دخول يعني مبلغ داخل ومبلغ خارج. ما يبقاش ان احنا فاتحين حساب بقاله 6 شهور ما فيهوش رصيد وبعدين بنيجي نحط فيه مبلغ مرة واحدة عشان نروح نقدمه للسفارة. طبعا بيفهموا وبيدونا رفض على الفيزا على طول. بعدين Next step, you need medical cover and travel insurance valid up to 3 months started from the date you are entering Ukraine. التأمين الصحي ده لازم يكون بيغطي الكوفيد 19. انتوا عارفين في الظروف اللي احنا فيها دي السفر مش سهل، فهم برضو لو مفيش ميديكال انشورنس بيغطي الكوفيد 19 هم بيرفضوا طبعا الابليكيشن. Last step, it's original passport. You need to bring it with you. Then you need to take a copy of the visa if you have any residence of any other country, and the previous visa if you were traveling to Ukraine or any other countries. بس هي دي الأوراق المطلوبة للفيزا تايب سي اللي هي الفيزا قصيرة الأجل.
دلوقتي هنتكلم عن الدي تايب فيزا، اللي هي الفيزا طويلة الأجل اللي بيكون عندك سبب إن أنت تكون قاعد في البلد، مش إن أنت جاي زيارة وخلاص. زي ما نقول مثلا دراسة، زي ما نقول عمل، زي ما نقول إن أنت جاي متزوج أو عندك أطفال هنا أو حاجة، فهتبقى محتاج إن أنت تتابعهم أو تكون قاعد معاهم لفترة طويلة، فبتقدم على الفيزا تايب دي. بالنسبة للفيزا تايب دي اللي هي الفيزا طويلة الأجل، بنحتاج نفس الورق ده بالظبط تقريبا. But you need to show them why you are staying so long in Ukraine. If you are going for work, you need to show your contract from your company. If you are going to study, you need to show contract or the papers from the university where you're going to study. And if you are going to visit your family for family reunion, you need to show the original marriage certificate if you are married in Ukraine, so just in Ukrainian language, no need to translate. If you married in Egypt, so you need to translate it, and it should be موثقة. should أيوة. be موثقة. Exactly. And then that's it. This is all the papers. دلوقتي هنيجي لآخر مرحلة وأهم مرحلة، اللي هي الورق والإجراءات المطلوبة عشان نحصل على الإقامة. So first you need to bring copy of your passport, all the pages which are filled and with D-type visa. بعد كده بنحتاج جواز السفر بتاعنا طبعا يكون مترجم للغة الأوكرانية. في مكاتب كتير جدا هنا بتعمله، ومكاتب الترجمة المعتمدة يعني، وبعدين بيدوه المكتب الشهري العقاري بيحطوا الختم. من الحاجات اللي قابلتنا برضو واحنا بنعمل الورق، ان احنا ترجمنا من اللغة العربية للغة الأوكرانية وختمنا الترجمة وكل حاجة تمام. رحنا نقدم الورق بتاعنا، الست قالت لنا والله لا الترجمة مش مظبوط. قلنا لها ليه؟ قالت لنا عشان الجواز ده فيه عربي وفيه انجليزي، فبنحتاج نترجم من العربي للأوكراني ومن الانجليزي للأوكراني. بس حبيت اقول لكم على النقطة دي، مهمة جدا طبعا، وهتخليك يعني لو ما عملناهاش هتعطلنا شوية في الورق، بس حبيت اسهل عليكم الموضوع. You need copy of your wife passport. الباسبور اللي هي بتقول عليه ده اللي هو البطاقة بتاعتنا العادية، هم عندهم هنا اسمه اللوكال باسبورت. And then it should be also copy of all filled pages. الباسبورت الأوكراني ده بيكون فيه صفحات، يعني شبه عارفين البطاقة الورق بتاعتنا بتاعت زمان، حاجة زيها كده، بيكون فيها صور القديمة والجديدة، لو غيرت عنوانك وكل حاجة، مكان الإقامة، الحاجات دي كلها. فبيحتاجوا هما صورة من كل صفحة مستخدمة في الورق ده. Next paper is copy of your marriage certificate. هما بيحتاجوا طبعا الأصل بتاع الشهادة الأول، وبعدين هما بيطبقوه، بتجيب معاك صورة وبتجيب معاك الأصل، وهما بيطبقوه بيرجعوا لك الأصل تاني. Then you need copy of valid medical insurance for 14 months. الإقامة بتطلع لمدة سنة واحدة، مش فاهمين ليه هما بيطلبوا 14 شهر، بس هو يعني تقريبا عشان لو حصل أي تعطيل في الورق أو حاجة يكون برضو الموضوع لسه مغطي. المكاتب اللي بتعمل التأمين ده منتشرة في كل حتة، والموضوع سهل جدا وما بياخدش وقت. انت بتروح تملى الاستمارة وبتستلمها وانت قاعد. ويعني احنا طلبنا أرخص حاجة، وهم ما بيهتموش قوي بالتفاصيل الوثيقة قد ما يكون بس انت معاك بوليس التأمين، وما كلفتناش حوالي تقريبا $10. الموضوع سهل جدا يعني وسريع. Once all these papers are ready, you're going back to this office, showing them if they will approve it and everything is correct. So they will give you the papers with the bank detail for the payment. بنروح البنك، هم في بنوك معتمدة هم بيتعاملوا معاها، بنروح البنك بنديهم التفصيل بتاعة المبلغ، بتكون هي حوالي 900 جريفنا اللي هي حوالي 400 جنيه يعني. بتاخد الإيصال ده، وبعدين بنروح تاني على المكتب بنقول لهم إن إحنا دفعنا. Then they will take picture for you. They're directly in the office, and as well they will ask you to sign some papers that you agree that you paid this amount. And كتير إمضاءات كتير. And better to take someone with you who speaks proper Ukrainian, or because otherwise you might not know what they want from you to sign. بعد ما بنقدم الورق نبقى احنا كده خلصنا، بنستنى بقى يتصلوا بينا. هو الموضوع بياخد المفروض من 10 ل 15 يوم.
بس طبعا في ظروف الكورونا اللي احنا فيها دي والموقف بقى صعب والتحركات مش سهلة، فكل حاجة بتاخد وقت أطول من الطبيعي. بتطلع هي في حوالي شهر مثلا لو احنا في بلد مش كبيرة قوي يعني ما فيهاش زحمة. بس After you will get your ID, you need to be registered, so you need to have a permanent address. بعدين بنروح نسجل في العنوان الثابت. عندهم هنا في مكاتب بتسجل العنوان، لأن أي حد عايش هنا سواء مواطن أو أجنبي لازم يكون متسجل في عنوان معين يعني. In this registration office, they will give you a form to fill. With this form, after you fill it, you should go back to the office where you were applying for your residence. They will put a stamp and sign that all the papers are correct. And by the way, you will be lucky if they're in the same office, the same building. والله. Not like for us, we were running from one side of the city to the other side of the city because they're in different offices. And then you're bringing them this paper, and after 2 days they will call you that your registration is ready and you are coming just to collect the papers. بس زي ما شفتوا الموضوع سهل وبسيط، الواحد بس محتاج يكون منظم وعارف هو بيعمل ايه. ان شاء الله لو مشينا على الخطوات دي الورق بتاعنا هيخلص في منتهى السهولة. شكرا ونشوفكم الفيديو اللي جاي. باي باي.